لكن هي بتبدا تلاحظ انها عماله تفشل، يعني مره تبقى اجريبل قوي تلاقي نفسها استغلت. لان معروف عند البنات مثلا هما بيبقوا نايف وبيعملوا الماسكينج ده اللي هو ايه؟ الماسكينج بالظبط ان انا اخبي نفسي الحقيقيه، يعني اقعد اعمل نفسي مبسوطه وانا مش مبسوطه خالص، اعمل نفسي منبهره بيك وانت مش مبهر اساسا، بس انا عايزه علاقه. فده الماسكينج، ان انا اشوف حد بيعمل ايه واروح عامله زيه لاني مش عارفه اتصرف ازاي. عشان كده بيقعوا كتير في حالات اغتصاب وكده، ولازم ناخد بالنا من ولادنا لان دول بيبقوا اكتر البنات بالذات بيبقوا نايف، الولد ما بيبقاش كده. فالبنت بقى هنا، طب ايه علاقه ده بالبوردر لاين؟ ان البنت بتبقى مشيت صح وعملت كل حاجه صح وما صدقت بقى جالها عريس واتجوزت، وبعدين العريس ده غلط، يا نهار ابوه اسود، فاهم؟ غلط، يا نهار اسود، ده طب ده انا بقى هتنيل وهخونك وهبهدلك وهنتقم منك وهفضحك، ممكن يحصل كده. فهنا يبان البوردر لاين، هنا بقى يبان ايه؟ اللي هي حته التأليه والتهميش بتبان هنا. فطبعا ممكن يتفهم كانه بوردر لاين طبعا. خاصه نضيف بقى على ده ان المتوحدين اصلا عندهم ايه؟ ريجيديتي. عشان كده انا بتكلم على الجزء اللي هو لا انت طفل ولا انت ست ولا انت ست كبيره، انت حاجه كده في النص لسه مش عارفه انك عندك توحد. بس الواقع ايه؟ الواقع ان انت مش فاهمه انت ليه بتتسابي كتير، ليه ممكن ده بقى، دي الحاجات اللي تدل ان ده فيه توحد. مش فاهمه انت عملتي ايه غلط، انت حاسه انك مشيتي صح ومع ذلك برضه حظك نيله. انت مثلا يعني انت حاسه ان انت الله، طب ليه بيخوني؟ طب ما انا مشيت صح، طب ما انا عملت كل حاجه صح، طب ما انا قلدت دي وعملت كده، تمام. فهنا يبان انك ما عندكيش شخصيه، برضو يبان مفيش هويه، تتلوني علشان عشان يعجب بيكي. لكن ده بقى ايه؟ ده التوحد في مرحله من المراحل اللي ما فيهاش نضج عاطفي قوي، فيطلع يبان كانه بوردر لاين، لان مش شرط ما فيش نضج عاطفي، ممكن يبقى في احتياج. لو واحده ست ما حبتش عمرها وكبرت ما عندهاش